فهل تعين على غي هممت به؟ والغي يزجر أحيانا عن الفشال. إني أريد طرق الحي من إضام، وقد حماه رماة من بني ثعال، يحمون بالبيض والسمر اللدان به، سود الغدائر حمر الحلي والحلال. فسر بنا في ذمام الليل معتسفا، فنفحة الطيب تهدينا إلى الحلال. فالحب حيث العدا والأسد رابضة، حول الكناس لها غاب من الآسال. نأم ناشئة بالجزع قد سقيت، نصالها بمياه الغنج والكحال. قد زاد طيب أحاديث الكرام بها، ما بالكرائم من جبن ومن بغال. تبيت نار الهوى منهن في كبد حرا، ونار القرى منهم على القلال. يقتلن أنضاء حب لا حراك بها، وينحرون كرام الخيل والإبل. يشفى لديع العوالي في بيوتهم بنهلة من غدير الخمر والعسل. لعل إلمامة بالجزع ثانية يدب منها نسيم البرء في علال. لا أكره الطعنة النجلاء قد شفيعت برشقة من نبال الأعين النجول. ولا أهاب الصفاح البيض تسعدني باللمح من خلل الأستار والكلال. ولا أخل بغزلان أغازلها، ولو دهتني أسود الغيل بالغيال. حب السلامة يثني هم صاحبه عن المعالي، ويغري المرء بالكسال. فإن جنحت إليه فاتخذ نفقا في الأرض، أو سلما في الجو فاعتزلي. ودع غمار العلا للمقدمين على ركوبها، واقتنع منهن بالبلل. رضا الذليل بخفض العيش مسكنة، والعز عند رسيم الأينق الذلول. ادرأ بها في نحور البيد جافلة، معارضات مثاني اللجم بالجدول. إن العلا حدثتني وهي صادقة فيما تحدث، أن العز في النقال. لو أن في شرف المأوى بلوغ منى، لم تبرح الشمس يوما دارت الحمال. أهبت بالحظ لو ناديت مستمعا، والحظ عني بالجهال في شغولي. لعله إن بدا فضلي ونقص هموم، لعينه نام عنهم أو تنبه لي. أعلل النفس بالآمال أرقبها، ما أضيق العيش لولا فسحة الأمل. لم أرتضي العيش والأيام مقبلة، فكيف أرضى وقد ولت على عجلي. غالى بنفسي عرفاني بقيمتها، فصنتها عن رخيص القدر مبتذلي. وعادة النصل أن يزهى بجوهره، وليس يعمل إلا في يدي بطلي. ما كنت أوثر أن يمتد بي زمني، حتى أرى دولة الأوغاد والسافل. تقدمتني أناس كان شوطهم وراء خطوي، إذ أمشي على مهالي. هذا جزاء امرئ أقرانه درجوا من قبله، فتمنى فسحة الأجال. وإن علاني من دوني فلا عجب، لأسوة بانحطاط الشمس عن زحال. فاصبر لها غير محتال ولا ضجر، في حادث الدهر ما يغني عن الحيال. أعدى عدوك أدنى من وثقت به، فحاذر الناس واصحبهم على دخل. فإنما رجل الدنيا وواحدها، من لا يعول في الدنيا على رجل. وحسن ظنك بالأيام معجزة، فظن شرا وكن منها على وجل. فاض الوفاء وفاض الغدر، وانفرجت مسافة الخلف بين القول والعمل. وشان صدقك عند الناس كذبهم، وهل يطابق معوج بمعتدل؟
إن كان ينجع شيء في ثباتهم على العهود فسبق السيف للعذال. يا واردا سور عيش كله كدر، أنفقت صفوك في أيامك الأول، فيما اقتحامك لج البحر تركبه وأنت تكفيك منه مصة الوشهل. ملك القناعة لا يخشى عليه ولا يحتاج فيه إلى الأنصار والخوالي، ترجو البقاء بدار لا ثبات لها، فهل سمعت بظل غير منتقل؟ ويا خبيرا على الأسرار مطلعا، أصمت ففي الصمت منجاة من الزلال. قد رشحوك لأمر لو فطنت له، فاربأ بنفسك أن ترعى مع الآمال. ونار القرى منهم على القلال، يقتلن أنضاء حب لا حراك بها، وينحرون كرام الخيل والإبل. يشفى لدغ العوالي في بيوتهم بنهلة من غدير الخمر والعسل، لعل إلمامة بالجسع ثانية يدب منها نسيم البرء في علالي. لا أكره الطعنة النجلاء قد شفيعت برشقة من نبال الأعين النجول، ولا أهاب الصفاح البيضة تسعدني باللمح من خلل الأستار والكلال، ولا أقل بغزلان أغازلها ولو دهتني أسود الغيل بالغيال. حب السلامة يثني هم صاحبه عن المعالي ويغري المرء بالكسال. فإن جنحت إليه فاتخذ نفقا في الأرض أو سلما في الجو فاعتزلي، ودع غمار العلا للمقدمين على ركوبها واقتنع منهن بالبهلل. رضا الذليل بخفض العيش مسكنة، والعز عند رسيم الأينق الذلول. ادرأ بها في نحور البيد جافلة معارضات مثاني اللجم بالجدول. إن العلا حدثتني وهي صادقة فيما تحدث أن العز في النقال. لو أن في شرف المأوى بلوغ منن لم تبرح الشمس يوما دارت الحمال. أهبت بالحظ لو ناديت مستمعا، والحظ عني بالجهال في شغولي. لعله إن بدا فضلي ونقص همو لعينه نام عنهم أو تنبه لي. أعلل النفس بالآمال أرقبها، ما أضيق العيش لولا فسحة الأمل. لم أرتضي العيش والأيام مقبلة، فكيف أرضى وقد ولت على عجلي؟ قال بنفسي عرفاني بقيمتها، فصنتها عن رخيص القدر مبتذلي. وعادة النصل أن يزهى بجوهره، وليس يعمل إلا في يدي بطلي. ما كنت أوثر أن يمتد بي زمني حتى أرى دولة الأواد والسافل. تقدمتني أناس كان شوطهم وراء خطوي إذ أمشي على مهالي. هذا جزاء امرئ أقرانه درجوا من قبله فتمنى فسحة الأجل. وإن علاني من دوني فلا عجب لي أسوة بانحطاط الشمس عن زحالي. فاصبر لها غير محتال ولا ضجر، في حادث الدهر ما يغني عن الحيال. أعدى عدوك أدنى من وثقت به، فحاذر الناس واصحبهم على دخلي. فإنما رجل الدنيا وواحدها من لا يعول في الدنيا على رجلي. وحسن ظنك بالأيام معجزة، فظن شرا وكن منها على وجلي. فاض الوفاء وفاض الغدر وانفرجت مسافة الخلف بين القول والعمل. وشان صدقك عند الناس كذبهم،
وهل يطابق معوج بمعتدل؟ إن كان ينجع شيء في ثباته مو على العهود فسبق السيف للعذال. يا واردا سور عيش كله كدر، أنفقت صفوك في أيامك الأول، فيما اقتحامك لج البحر تركبه وأنت تكفيك منه مصة الوشل. ملك القناعة لا يخشى عليه ولا يحتاج فيه إلى الأنصار والخوالي. ترجو البقاء بدار لا ثبات لها، فهل سمعت بظل غير منتقل؟ ويا خبيرا على الأسرار مطلعا، أصمت ففي الصمت منجاة من الزلال. قد رشحوك لأمر لو فطنت له، فاربأ بنفسك أن ترعى مع له. ريم على القاع بين البان والعلم، أحل سفك دمي في الأشهر الحرم. رمى القضاء بعيني جذر أسدا، يا ساكن القاع أدرك ساكن الأجهم. لما رنا حدثتني النفس قائلة، يا ويح جنبك بالسهم المصيب رمي. جحدتها وقدمت السهم في كبدي، جرح الأحبة عندي غير ذي ألامي. رزقت أسمح ما في الناس من